بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن شاء الله تعالى النهاردة هنشرح لكم يعني بفضل الله تعالى التصميم يكون تصميم مميز، وإن شاء الله تعالى تكون لوحة مميزة يعني بفضل الله تعالى. أنا صممت اللوحة بشكل شبيه، دايما بقول شبيه بالتورناتيك، يعني شبيهة جدا بيها بفضل الله تعالى في التصميم في كل حاجة. طبعا اللوحة لسه فاضية اهي. هنا طبعا المانوال والاوتوماتيك تمام، وعندنا ستارت وستوب في اليدوي، وعندنا تريب، وعندنا الريست تمام. هنا اللوحة من بره الخارج، دي مكان الشاشة، واحنا هنركب دلوقتي ان شاء الله كل حاجة، وهنجمع كل حاجتها بفضل الله. طبعا احنا عملنا الرجول، يعني دي الرجول بتاعتها. هات رجل كده يا حاج صلاح بعد اذنك. عندنا طبعا منها بفضل الله تعالى الكميات المتاحة، كل حاجة ان شاء الله تعالى. دي شكل الرجل قبل ما تركب اهو. اتفضل كده يا حاج صلاح، امسك كده. دي شكل الرجل قبل ما تركب اهي. بتتثبت بمسمار، يعني لو حد عايز يثبت اللوحة على الجدار يثبتها، او عايز يخليها بالارتفاع ده يخليها. طبعا دي المكان البريشر ترانسديوسر علشان السنسنج لاين، ده مكان اهو من تحت في اللوحة، وده المكان فوق مكان البريشر ترانسديوسر دخول الكابلات. هندخل الجلسة دلوقتي ان شاء الله وهكمل تصوير. دخلنا البليتة في مكانها، مكونات كلها شنايدر بالكامل، باور سبلاي شنايدر، قواطع كلها شنايدر، اوفرلود شنايدر، الريلهات كلها بالكامل شنايدر، القاطع الرئيسي شنايدر ايزي باكت ان اس اكس قابل للضبط، كرنتات هوبت انجليزي، كونتاكتورات شنايدر، مصفى كاملة بالكمال. طبعا الشاشة ركبت اهي. لسه طبعا هنعمل كيبل تري بالمكان ده كده. دي الضفيرة اللي رايحة للشاشة، ودي الضفيرة اللي رايحة للبوش بوتون. دي واحدة للترومبات 1250 جي بي ام، الموتور 90 كيلو واط. ان شاء الله بعد الفينش هتبقى واضحة ان شاء الله معانا، وهتبقى حاجة كويسة خالص ان شاء الله تعالى. هنفنش كله ده يا حاج صلاح ان شاء الله. سيبها لك.